اهلا وسهلا متابعينا الكرام، كما عودناكم على اجمل العروض وانسب الاسعار، وفرنا لكم اليوم جهازين بسعر جهاز واحد. طبعا جالكسي دوز اصل مثل ما تلاحظون امامكم بالشاشة، جهاز اصلي، كارتونه، ملحقات الجهاز اللي هي البطارية والشاحنه وال headphone. سرعة الجهاز مثل ما تلاحظون امامكم، جهاز جدا سريع، وكاميرا الجهاز ايضا بدقة جدا راقية مثل ما تلاحظون امامكم بالشاشة، هاي دقه الكاميرا. طبعا جهاز جدا سريع باللمس، يحتوي على double شريحة SIM card، وايضا تقدر تضيف له RAM خارجي، كاميرا امامية وكاميرا خلفية مصحوبة بفلاش. طبعا الجهاز الثاني ايضا جالكسي ايسي، جالكسي ايسي ايضا جهاز سريع باللمس مثل ما تلاحظون امامكم بالشاشة، ايضا يحتوي على double شريحة SIM card، وتقدر تضيف له RAM خارجي، كاميرا خلفية مصحوبة بفلاش، كاميرا امامية. طبعا سعرهن جدا بسيط مثل ما تلاحظون امامكم بالشاشة، السعر فقط 50,000 دينار، والتوصيل مجاني لجميع محافظات العراق. طبعا ويا هذا السعر راح تجيك هدية ساعة copy ابل. هذا العرض بسعر 50,000 دينار. طبعا العرض لمدة اسبوع، لحق قبل لا يخلص العرض، سارعوا بالحجز، الكميات جدا محدودة.